الليلة رح نودع لورين قديح. جاءت بخروج لورين. ايه والله نشف دمي. هل رح يتغير طعم الحلقات اللي جاية؟ اكيد. صار في بوسة تاني. خلص اذا هيك okay رولا. ايه حيتغير. كنا بنعمل show حلو وفي انسجام. زعلان ولا زعلت؟ بس هلا صار في رولا. رولا اكيد، رولا هلا okay مش شو بدنا نعمل. جماعة الجاي اذا بدها رولا التبويس نحن له. يلا على التبويس لكن.